Forage كما راكم تشوفوا 93 متر على مسافة 93 متر. نشوفوا دروك كمية الماء اللي يخرجها ال groupe هذا التقليدي بالمازوت. اذا الموتور بالمازوت، وننتظروا الماء مده طويلة باش يشربوا الماء فقط، باش يشربوا الماء، يستعملوا الماء فقط. شوف النفس يا اخي. استناو قد الوقت باه يلحق الماء. 7 سوايع. هذه باه المواطن يشرب الماء فقط في منطقة بوجبيهة بلدية سد رحال وجد. ها جا الماء هنا، الماء مليح هو زين، حتى الماء ما شاء الله. هذا الفيديو تاعو. هذه المعاناة هنايا، شنو نقولوا، ناقص تنقاد électricité باقي électricité، يلا يلا électricité، هذا ما بداو يدوروا قاع électricité، ما بداو حتى هي لا وظائف. الشبيبة راهم هنايا اكثر من 30 شاب هنايا، ما هم يدوروا لا على وظيفة لا على سكن عند الدولة، ودوروا قاع électricité باه يخدموا الارض تاعهم. رانا شفنا الانتاج الارض. مليحة. شوف الخيمة وقول لهم هي ثاني رحموا لها.